السلام عليكم. سلام غات. شلونك حبيبي؟ حبيب قلبي. خوي عطر مالك. ما تهتم الفلوس. يعني اغلى شيء؟ اغلى شيء. ما تهتم الفلوس؟ هاي شنو؟ خادم امر تؤمر، انت تهتم شيء طالب طالب. صار راح اسوي لك باع، اسوي لك ثلاث خبطات على العالم. اي شيء، بس المهم قابل وهيك شيء. هي باوع، صدق غاليه، بس ما تغلى عليك. لا تهتم، لا تهتم، ما دير بالك. انا يعجبني هيك اشخاص. حبيبي حبيبي، دل. لا، مو كلش غالي عليك. لا لا، ان شاء الله مو غالي. انا امركم، خليها علي، خليها علي. اول مرة تجيني ما ترى، والله خليها علي. لا حبيبي. والله العظيم خليها. انت على بابا الله. الله يخليك حبيبي، تاج راسي حبيبي. تعال ولد، اسمع، يلهب. هي هاي فلوسك. الف. ايش قد تريد يعني؟ مو طاق وثنين. عادي، اعطاك. تعال عواد.